دب الدب الدب، شوفوا الفهد وشوفوا الذئب. يا سلام يا سلام. هنا لاما وهنا غزال، هنا أرانب كلها جمال. يا سلام يا سلام. هذا قرد وهادي قطة، وهادي بومي وهادي بطة. يا سلام يا سلام. يلا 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 هي، يلا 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 هي. شوفوا ركزوا، هذا نسر وهذا عقاب وهذا صقر. يا سلام يا سلام. طلوا شوفوا السلحفاة والطاووس ما أحلى. يا سلام يا سلام. احكوا مع الببغاء، اتفرجوا عالسمك في الماء. يا سلام يا سلام. شوفوا ما